Salut chers étudiants, on va entamer un cours de les puissances أو بالعربية القوى. Le deuxième cours الدرس الثاني. إذن une définition أو تعريف. On dit que le nombre A est à la puissance n. إذن هنا كنقولوا واحد العدد A أس n بحيث tel que n différent de 0. يعني ضروري هذاك n تكون مثلا ديفيرون زيرو باش نحاولو نديرو هاد التعريف هذا. إذا هنا أ البيسونس ان نقدرو نكتبوها على هاد الشكل أ فوا أ فوا أ فوا نديرو دي بوان فوا أ. هنا شحال عندنا؟ هنا عندنا ان فوا أ، يعني هنا عندنا ان فوا أ يعني العدد أ ان مرة. غندير واحد ليكزومبل وغتفهمو. غندير واحد ليكزومبل، مثلا ليكزومبل اللي غنديرو هنا هو مثلا عطونا 5 على بويسونس 3. إما كنقولو على بويسونس ولا كنقولو إكسبوزون. إذا هنا غنديرو 5 فوا 5 فوا 5 يعني 3 فوا، ونحسبو 5 فوا 5 25 فوا 5 125. إذا هادي 5 يعني 3 فوا. إذا هذا هو التعريف. ندوزو دابا لي ريغل. إذا ندوزو لي ريغل باغ كونفونسيون، يعني هنا مسلمات، هادو كيكونو مسلمات يعني دائما نخدمو بهم، هادو مهمين خصكم تكونو عارفينهم. أ البويسونس زيرو إي توجور إيكال أ 1. عقلو عليها. مثلا إكزومبل عطينا كيما بغينا نعطو مثلا 2000 ودرنا البويسونس زيرو إيكال أ 1. حاجة وحدة خاص هاد أ تكون هنا، عقلو عليها، تخالف الصفر. غير ما نديرو الصفر غنشوفوها من بعد أو نديروها دابا. صفر والصفر لا يمكن، غير معرف، ني با ديفيني، ني با ديفيني يعني نيكزيست با. ندوزو دابا أ البويسونس 1. أ البويسونس 1 إي توجور إيكال أ. إكزومبل مثلا ناخدو مثلا 50 البويسونس 1 إذا إيكال 50. نشوفو هنا نحاولو بعجالة. أ البويسونس موان 1. هنايا أ البويسونس موان 1 إي توجور سي لانفيرس دو أ. كنشدو هاد العدد أ ونديرو ليه لانفيرس، يعني غيعطينا 1 سور أ. نعطو مثال. حنا ما غنديروش مثلا هاد أ مثلا غير 3، إلا كان مثلا 3 نعطو مثال ديال 3 البويسونس موان 1. إذا هنا لانفيرس ديال 3 هو 1 سور 3. نخلوها. يقدرو يعطونا مثلا 5 سور 2 البويسونس موان 1. هنا غنديرو لانفيرس ديال 5 سور 2 هي 2 سور 5. لانفيرس هو المقلوب، كيتسمى المقلوب. نشوفو دابا أ البويسونس موان ان، هنا كتساوي لنا 1 سور أ البويسونس ان. إذا أ البويسونس موان ان إيكال 1 سور أ ان. هنا ندير واحد ليكزومبل، مثلا نعطو 3 البويسونس موان 2. إذا غتعطينا هنا المقلوب ديال 3 هو 1 سور 3 ونديرو لها البويسونس 2 هنا. وهنا نخلو 1 3 البويسونس 2 هي 3 فوا 3 سي 9. دابا هادوما باغ كونفونسيون خصكم تعرفوهم هادو. دابا ندوزو لي ريغل. لي ريغل اللي عندنا تقريبا كاين 6 ريغل. الريغل الأولى أ البويسونس ان فوا أ البويسونس ام. هنا عندنا ميم باز، عقلو عليها نفس القاعدة. أ كنحتفظو بأ وكنحاولو هاد ليكسبوزون نزيدوه لهاد ليكسبوزون ان بلس ام. إكزومبل غنديرو مثلا 3 البويسونس 2 فوا 3 البويسونس 5. هنا عندنا نفس لاباز هي 3 نحتفظو بها، وغنديرو هاد القاعدة غنجمعو هاد ليكسبوزون مع هاد ليكسبوزون 2 بلس 5.
إذن هي 3 على بويسونس 7. ندوزو للقاعدة هادي درناها، دابا ندوزو للقاعدة الثانية أ على بويسونس ان 2 على بويسونس ام. هنا عندنا نفس لا باز، عندنا غير باز وحدة هي أ، غنحطوها. وبما أن عندها نفس، عندنا جوج الأسات يعني عندها دي زيكسبوزون، إذا غنشدو الإكسبوزون الأول ونضربوه في الإكسبوزون الثاني، ماشي بحال الجمع. هنا كيكون عندنا غير باز وحدة كنديرو لا ملتيبليكاسيون. إكزومبل مثلا عندنا 3 على بويسونس 2 على بويسونس 2 ولا نديرو على بويسونس 5. إذا اش تعطينا 3 على بويسونس 2 فوا 5. 3 على بويسونس 2 فوا 5 هي 3 على بويسونس 10. ندوزو هادي. هنا غنديرو عندنا نفس لا باز هي أ. هنا عندنا القسمة غنديرو الإكسبوزون الأول ونقصو منو الإكسبوزون الثاني. إكزومبل مثلا عندنا 5 على بويسونس 4 سير نفس 5 على إكسبوزون مثلا، ولا نخلو غير 5. إذا هنا عندنا نفس لا باز هي 5. هنا غنديرو 4 موان، هنا مكاين والو، بعد مكاين والو راه بحال كاين 1. إذا هداكشي اللي درت عليكم موان ج. إذا هي 5 على بويسونس 4 موان ج هي 3. نشوفو دابا هادي كتعطينا أ على بويسونس ان فوا بي على بويسونس ان. مثال عندنا مثلا 2 فوا 5 على بويسونس 3، نقدرو نديروها 2 على بويسونس 3 فوا 5 على بويسونس 3، نقدرو نحسبو. إذن هادي نقدرو نحسبوها بهاد الطريقة، 2 فوا 5 هي 10 على بويسونس 3 هي 1000، أو نحسبوها بهاد الطريقة 2 على بويسونس 3 هي 8 في 125 هي 1000. إذا دو ميثود. نشوفو هادي أ سير بي على بويسونس ان هي أ على بويسونس ان سير بي على بويسونس ان. إذا هنا مثال بحال مثلا خدينا 2 سير 5، 2 على بويسونس 3. إذا 2 غتعطينا 2 على بويسونس 3 سير 5 على بويسونس 3. ونقدرو نحسبو 2 على بويسونس 3 هي 8، 2 فوا 2 فوا 2 وهنا 5 فوا 5 فوا 5 هي 125. نشوفو آخر وحدة. هنا اللي كان عندنا أ على أ سير بي على بويسونس موان ان، يعني ليكسبوزون نيجاتيف. هنا نقدرو نقلبو، كنديرو بي سير أ على بويسونس عوض موان ان غتولي ان. بحال مثلا عندنا 5 على 3 إكسبوزون موان 2، نقدرو نرجعوها 3 على 5 إكسبوزون 2. شتيها قلبت هذا لانفيرس ديالو ودرنا بويسونس، وهادي هي 3 بويسونس 2 وهنا 5 بويسونس 2. إذا هادي هي الطريقة. خلو لي كومونتير راني نجاوبكم.